سفيان بركة يقدم رباب. نعم ماما. اجي يا بنتي نقول لك واحد الحاجة. والله يسمعنا اخبار الخير. ماشي خير يا بنتي. ياك ما كاين باس ماما. وما عرفتش نقول لك. ودوي مالك خلعتيني. انا غادي نقول لك وعندك غير تصدمي. وغير قولي. جاك عريس. ها بركة خلقتيني هاد المهاوشة. شتي انتي راكي غادية البصلة المعسلة والزبيب ناكلك ما نشبع منك. ها هو جا والله تجا. ما عندكش طوموبيل؟ اسيدي غير كون راجل ونديروها من بعد ان شاء الله. رباب مقابل الشرجم وجدت الراجل ما نحطو ليه ولا مازال؟ ويلي يا ماما وبالفرحه منعسهم معايا في الفراش باش يبقاو سخان. ترى راجلي هذاك. صافي راجلك وحتى نشوفوا باباك شنو غادي يدير معاه. ناري ما ضرني غلي الكامل هو بارك اسمه. اعطيه العصير اعطيه عندك غي اعطيه ليه وما يوافقش والله حتى نتسطى لكم هنا. مسطي يا خلوق وتحركي. اش كاين وماما؟ والله ما وقت الضحك دابا قلبي طيح عند رجليا. وهزيه ونودي جمعي الماعن والله ما وافق باباك. اويلي وحدي. رباب بنتي فكيها على راسك واللي مكتبها لك الله غتجي لعندك غير تهني. ونهار جات طيرتوها. ايوا باباك اللي عارف والخير فيما اختاره الله. ونعم بالله. ايوا هكاك الله يرضي عليك. عرفتي كنت موجده واحد الاغنيه نطلقها بالفرحه الساعه ما كتبتش. وشنو هي؟ وجمعيش طايتك ما تماتيش هنا امي دادا. ايوا طلقي لينا. خليك هنا خليك بنتي دادا عد عدا. رباب شي اللي قلت لك ها هو جاك عريس اخر. اش كتقولي؟ ايه بنتي عندك غير ما يوافقش عليه بابا حتى هو. لا بنتي يكون خير ان شاء الله ونوضي وجدي راسي. هي البروميير. ايوا هالوقفه وهالطوموبيل وبين عايش في الخير وعرفتي يا بابا وما توافقش عليه حتى ندوزك في مختفون كدير النداء عليا. اش كاين تاني؟ ما وافقش. وعلاش تاني؟ سيري سوليه انا عييت. بابا مال هذا حتى هو ما عجبكش؟ اوينتي انا اللي عارف. كون كنت اوينتك بصح ما تجريش لي على رزقي. واوينتي انا اللي عارف مصلحتك فيه. وناري الازهر بين عروسه صقعه منحوسه. اواه جيت ندوش البوطه سالت على وعدي واستعدي ندوش في هاد الكز كل كانت قرقب بحال كيسان في الصينيه. هبط نجيب حوايجي من المصبانه لقيتو سد عليهم. ركبت على الموتور سال ليا ليسانس شحال وانا دافع حتى للستاسيون. يا ربي غنوصل عندها صحيح. ويلي على الراجل برعود هو الموتور طفرتي دابا يلوحك من السطح الصقع. اخ رانا قلت لكم عروسه منحوسه. رباب وجدت الراجل ما نحطو ليه ولا مازال؟ ما وجدت والو ما فيا اللي يحط ويعاود يجمع ويغسل بلا فايده. نسي عليا الزمر. نواي مستحيل المرعود جاب الربحه. كيقول المثل كل زرع عنده كيالو وما دي غير اللي مكتب لك الله. واخا سعيد على قد الحال وحمق ولكن طلع ود الناس عاشوا بخير على الحاره والحلوه. وبقى ديما كيدور في بالها سؤال محيره وعلاش باها وافق عليه ورفض الاخرين اللي احوالهم احسن منه. وغادا تعرف الجواب من توفى با الله يرحمه. عوينتي الله يرحمه ويغفر ليه والله يصبرك عليه. عمرك قلت لي يا عوينتي غير بابا الله يرحمه اللي كان كيقولها ليا. اياه نهار جيت نخطبك سولني الله يرحمه اش كنملك واش عندي ما نعطيه ليك. فكرت مزيان وقلت لي اقسم بالله ما نخليها تحس انها ايتيمة نهار يكتب عليك الله الموت وتمشي وتخليها. وحلفت لي حتى نحن عليك بحال الا بنتي من صلبي. وهو يضحك مسكين وقال لي زوجتك بنتي.